شو اسمك؟ يوسف. وانت شو اسمك؟ عصومي. عصومي؟ ايه. هلا بعصومي، وانت؟ باسم. باسم، هلا، شلونكم؟ زينين الحمد لله. شو تصيرون انتم واحد من الله؟ ابن عمتي وهذا اخوي. اها، طالعين اليوم تزورون؟ اي والله طالعين جايين نزور والله. زرتوا كملتوا؟ كملنا الحمد لله. الله يتقبل. زين. من عنده قصيدة؟ باسم. يلا هاك المايك وهاي الكاميرا، الزم المايك، تعال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ارفع لي صوتك، نبيل مو؟ لا باسم. باسم، ارفع لي صوتك. نفس الحسين ابو ريشتين، اسمك كبير يا ابو الفضل، كان اللواء في كربلاء بلغة الخيام همزة وصل، علي من يصول، علي من يجول، علي من يقول، قولوا فعل حيدر. عافية حيدر، احسنت، واني اشكرك والله يحفظك ان شاء الله. انت ايش عندك؟ عندي عسي. يلا. جاي جاي. زين اعطيني بوسه. يلا. الله يحفظك ان شاء الله.